لكم 55 jours يعني 2 mois. بزاف. معليش يا سيدي الوالي. ولا. مقاولة ولا؟ ولا المقاول. مقاول. هي. بزاف، حنا كي يفوتنا الصيف ما واش. Maximum لازم mois ما تفوتش maximum. ولا المقاول، المقاول واش منين انت؟ من روانة؟ ايوا لا، الناس راهي تستنى في الماء. علاش؟ عندك شهر، عندك شهر. Les conduites شهر. عندك شهر وانت راك مؤسسة معروفة ومختص في الشيء هذا. يعرف البلاد. وهذا بلادك وراك تعرفوا. شهر وقف خدم ليل ونهار 3 fois 8 كذاك نكملوا بالخف و bon السكان عندهم الماء ولكن ضعيف، لا نجددوا الشبكة باش نربحوا هذوك les fuites اللي كان الماء يضيع لنا، ونربحوا كاين الماء اللي ما كانش يطلع للفوق troisième و quatrième، donc باش تجي la pression ماذا بينا توقف معنا ديرها لنا في شهر ان شاء الله، d'accord.